والله انت هك سألت السؤال الهام. هو راهو مش من السهل أن تقوم بإنتاج، خاصة كي تكون أنت الفنان يكون مهووس بالدقة، بال ce qu'on appelle le détail. ولما تكون انت عودت الناس وانت شخصيتك هكاكا تحرص على ان تقدم الجميل منها والجميل فيها وتتحسس الكلمة وتفرق. فانا راني النص ما نجمش نقبل نص لاهو لاهو، وما نجمش نجامل في الامور هذه، ما فماش مجامل. فحين نلقى الحاجة السمحة راني ما نترددش باش نقدمها. نوعدهم بسهريه جميلة، بسهرية نأمل أن تظل في الذاكرة. وأنا أينما حللت في السابق وبين أهالينا في القيروان ما خليت إلا الانطباع الطيب. إن شاء الله نظل على ذاك الدرب إن شاء الله ونذكيه، لأنه ديما الواحد يطمح إلى ما هو أحسن. فإن شاء الله الليلة تكون ليلة سمحة حلوة رمضانية عائلية تنعش القلب وتروي الشوق اللي نحملوه لبعضنا أنا والقراوة. إن شاء الله وتبارك الله عليها، وحتى الجمهور كان التفاعل طيب، ونشكر القائمين على مهرجان المدينة ذي ادخل حركية على البلاد، وشكر المندوبيه والمراقب الثقافي، وشكرا لكم انتم سيد عبد، يعطيكم الصحة. اكيد الفن باهي، هو الفن يقلب النفسية ويبدل الدنيا الكل ويبدل حتى الجو العام في البلاد. الفن ما فماش شعب ما يتقدم وما يتحسن وما يتقدم بالفن والثقافة بصفة عامة. والله عرض مش normal الحق، شيء كبير، عرض ممتاز بالكدا بالكدا، حاجة ما نجمش نقول لك عليها، خاطر الاجواء اللي في القروان بلاد معروفة بالتقاليد نتاعها وبرمضان. والله اي مهرجان المدينة حاجة باهيه برشا في رمضان وتحيي القروان بصراحة، وانا فرحانة برشا. عرض متعه، عرض مزيان برشا، عرض حلو ياسر، وخصوصا بالنسبة لي انا نقول لكم انا مقيم في المانيا وجيت عندي برشا ما جيتش في المولد، وجيت السنة بلادنا متعه، بلادنا مزيانه، عرض مزيان، البلاد الكل مزيانه، فما بلايص برشا مزيانه في البلاد، نحن مشنا عارفين شنو اللي عندنا ومشنا مقدرين قيمة اللي عندنا في البلاد هذه. نحن الكلنا متذمرين من البلاد، ما راي بلادنا باهيه، فيها برشا بلايص مزيانين، بلادنا فيها مخزون ثقافي كبير، بلادنا فيها مخزون تراثي كبير، نحن مشنا عارفين قيمة بلادنا ومشنا مقدرين قيمة بلادنا. لازم نحسوا ببلادنا ولازم نحبوا بلادنا، وثم سهريات حلوة في القروان، مش لازم نخرجوا لبلايص اخرى واماكن اخرى باش نقولوا لا هذه مش بلاد الناس ينجم يتفرهد فيها، non، نجموا نتفرهدوا في بلادنا، نجموا نشيخوا في بلادنا. القروان مزيانه، قدروها، حبوها، اغزروا لها بعيد المحبة. راي صحيح انا متغرب ونحس بها، اما حسوا بها كما نحس بها انا، راي بلادنا مزيانه وبلادنا متعه. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.